انا الكلام اللي راح نقوله لك هذا انا ليا، انا نهضر على نفسي، ممكن هما ولا اللي يشوفنا، انا نقول لك كلام حقيقي. انا عندي lorsque une équipe de football في العالم كاع اللي تشوف ت maîtriser le jeu، ça veut dire que عندهم un excellent milieu terrain. الوسط هو حبيبي، تحبيت ولا كرهت. صح. حنا ما عندناش الوسط depuis شحال، وحنا نحوسوا على la perle. توليفة تاع وسط ما الميدان. عندناش ال milieu terrain. هما كي تشوف الارجنتين يلعبوا، اعطيني اسماواتهم كاع milieu terrain، كي تشوف ما تقول ما عندهمش les droits، les gauches كيما حنا عندك حاج موسى. ولا فرنانديز، دي بول والمادا. كاع هذا في الوسط، بصح كاع يمشيو ال ballon و toujours la troisième personne هي اللي تروح من اللور. بلا ما نهضر على ميسي، حنا milieu terrain مازال il faut pas نقولوا خسرنا اليوم. صح الارجنتين plus forte علينا، méritait de gagner et tout، mais حنا هذا واش عندنا، الفريق تاعنا. يعني ما لازمش نطمعوا اكثر ولا يا كيف؟ ودي، انا كي كنت نقول لك احنا ما يهمناش الارجنتين، يهمنا la qualification، نعرف واش نقولوا باش وسي علي، نعم، خليني اسمح لي، اسمح، شوف، كي تلعب كيما لعبنا même les débuts، هذيك 10 minutes هكا ما تهضرش عليها. بصح حنا كي تلعب avec un avant-centre كيما غويري، لازم قلتها لكم قبل ما نبداو l'émission، لازم les milieux terrain و l'arrière latéral droit لازم تلعب كيما شت الارجنتين en triangle، لان عندك avant-centre ما ي demander ش في القدام. شوف هما لوطارو مارتينيز هذاك، شفت كيفاش ي demander les balles في ال trou. les appels. فرق هو الفاريس كي يدخلوا تاع راح يجي يلعب معاهم بالون، يخرج البالون ويلعب. mais حنايا ما كاش les ni بوداوي sur le côté droit ni واسمو بالغالي، يحوسوا يلعبوا هكذاك صغيره، parfois y a même un encombrement، alors que لو كان ي demander un avant-centre اللي يروح ي demander، كي تمدلو la balle او يروح يجري يشدها وانت تزيد تلحق مع الاخر صحابك، vous pouvez maîtriser le jeu. عندهم حنا لا لا، نقعدوا ندوروا لتما، واش نديروا؟ نعاودوا نرجعوا للور و ainsi de suite. Lorsque une équipe ما يدورش بن طالب وبوداوي في milieu terrain، خلاص قتلت l'équipe. Milieu terrain ما يدورش، deux joueurs ما يدوروش، قتلت. خروجهم كان متاخر جدا. ايه، ما كانوا قادرين يخرجوا في à la mi-temps. بالغالي sur le plan offensif ما جاب والو هكذا، sur le plan défensif جب تقول غانا ما جاب والو. انا je m'attendais que يخرجوا يدخل حجام، ne serait-ce que le plan défensif، صحيح. و شرقي لا، ما تعتبرش شرقي؟ شرقي la force تاعو هو كي يقلع يجري، la force تاعو elle est dans son physique، لان كي يولي يدافع vite وكي يطلع لقدام، ولا ما يقولوا ماهوش 100% physiquement، donc ما نجموش نهضروا عليه في هديه سوا سوا. Donc حنا هنا هادو ما داروش. même ايت نوري علاش par moment يحكمها ويحب هو يروح، mais ما يعطيلوش الحل قويري، ما يعطيلوش. Tu te mets في une position وين parfois ي gêner مع في le dribble تاعو. Un avant-centre il est censé يروح في ظهر les arrières centraux باش ي obliger هم يتفتحوا، باش l'axe central باش يتنفتح، باش عندك les solutions. من بعد انت تدور تمد منا ولا تروح ولا ما كاش هذا الشيء هذا. هما la force تاعهم كانت هما شتهم يلعبوا triangle. شوف باش ما نغلطوش رضوان، حنا l'Amérique du Sud من زمان زمان كانت البرازيل هي اللي يقول لك يمشيو بالبالون، يرقدوك كيما نقولوا، تريك تريك، تقول انت راهم يمشيو، بصح à partir des 30 mètres ت accélérer الحال. ما تفهم والو. l'Uruguay برك، l'Uruguay deuxième mi-temps مع يمشيو البالون، بعد le rythme يتبدل. الارجنتين كانوا هما يمشيو بعقلهم، انا نستنى فيك، هم عارفين في les moments اللي لازم ي accélérer، لان عندهم لان ميخ شوف يحكمها les défenseurs كي يحكموا ballon، l'axe central تاعهم كي فرق علينا، واش يدير؟ Les milieux terrain يجيو يجريو ي demander و ال ballon، يروح منا عنده ثلاثه. Toujours عنده حلول. Solutions، وعندهم parfois même la solution ال quatrième joueur من لهيه. حنايا نحكم بالون مندي، يجيه مازا ولا يجي اي joueur او قدامه ربي 4 mètres، 10 mètres، 5 mètres، لا لا، يعاود يدور باش يعطي latéral. يعطي البن سبعيني. علاش هنا يخاف ياخذ le risque يعطي له alors que وحده il faut lui donner، كي تزنقه يرجع لك. هنا هذا هو الخوف. الارجنتين ما عندهمش هذا الخوف هذا، هما يلعبوا كذا ومن بعد à partir de 30 mètres، 35 متر، هم عارفين واش يديروا. ثاني même احنا ال rythme يطلعوه. هجمات.